بفرجيكم هون الماكينة اللي بيدفعوا عليها عشان ياخذوا البطاقات هاي، يعطوهم زي هاي البطاقة، زي بطاقة الصراف. وهم هون لما يجوا بنقوا ايش قديش بدهم يلعبوا. اقل اشي هون بيدفعوا 11 دولار. هاي كل واحدة قد ايه بتعطيه credit، انه قد ايه يلعب، كل لعبة لها قد ايه credit بتسحب من البطاقة اللي انت بتكون شاريها. هاي هون بتعمل حركات انه كيف تشتري عن طريق الكاش ولا ال credit. وهون بقول لك اذا بتحط كاش ما برجع لك باقي، ومن هالحكي. بقول لك انه تشتري كارت. فرجيكم باقي اللعبة كيف. هاي يعني عندنا زي هون، زي هاي عليها 12 credit تخصم من البطاقة. شايفها كتير بصراحة. هاي عليها 4 credit و80. يعني لعبة زي هدول العاديات هي قد ايه بخصموا عليها؟ إذا بدك كاتبين هون إذا بتلعب لعبة واحدة بخصموا 4 credit عليها. زي هي ال credit بتكون زي نقاط عندك على البطاقة، بصير يخصم منها. طبعا كل لعبة لها سعر، يعني هي هدول ال credit هاي بخصموا 8 كمان. هي زي هاي اللعبة بخصموا 11 credit. أنا بصراحة في أشياء شايفها غالية، يعني لأنه البطاقة من 11 دولار، يعني يا دوب تلعب فيها لعبتين ثلاث من الكبار هدول. فصفصر يمكن بيربحوا شيء هدول. زي هاي شوي علكة يمكن، بعرف شو هي اللعبة. هاي دولاب الحظ هاي، بس شكلها معطلة، مش كاتبين عليها قد ايه ال credit، يمكن بطلت تشتغل، يمكن صورت لكم اياها زمان. هاي كمان معطلة زي هاي، بس بحطوها هيك تضوي منظر. هم هدول الشغلات اللي فيهم زي ضرب وإشي وهيك بيخربوا معهم، اللي يستعملوا فيهم العنف الناس بيخربوا. هاي مثلا لعبة هاي السيارات، هاي عليها 10 credit بخصم. ما شاء الله في كتير ألعاب. أيوة. صور صوريكم اياهم كلهم مع بعض، بس انا بدي احب اصور كل واحدة لحال عشان نفصل عنها بالتفصيل. هاي five، هاي شو يعني، شو بتعمل هاي؟ هذا بتصيده بالطابة يمكن. SpongeBob score goal. هذيك لل صيد السمك، هيها سنارة. هاي هون هذا طبعا محل، يعني محل جوا مول، يعني هو مش انه مدينة العاب، بس يعني محل كتير كبير ماخذ مساحة. هاي هون يمكن تاخذ صور. هاي marble، هاي بتصور صور هيك، تعمل صور خلفيات. هون العاب، يمكن هاي زي طبات بتنطنط ولا شيء. يعني تلاقي لعبة عليها حدا عشان تعرف شو هي. هون هاي سلة، تلعب سلة من بعيد على النقاط. هاي طبات سلة ترميهم هناك وبيعدوا على النقاط، بيلعبوا فيها 2 3 حسب، واحد لحاله بصير. يعني المحل كبير اصلا، مش راح الحق اصوره كله فيديو، يعني بديش اصور كثير كمان عشان ما اطول عليكم. والله خلص هيك اخر اشي، لانه في مليون لعبة. مع السلامة.